السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني وأخواتي، حياكم الله. ونستمر إن شاء الله في حربنا على السكري. لفت نظري في اليوتيوب فيديو لأحد الأشخاص اللي بيقول حل السكري في دقائق، السكري والسمنة في دقائق. وفيديو آخر لشخص آخر طبعا راح يحل مشكلة العالم مع السكري بدقيقتين، بيقول لك الحل السحري للسكري والسمنة في دقيقتين. أنا مش عارف كيف إنسان يعني المفروض عنده وعي ودارس وبيقول عن حاله طبيب تغذية أو طبيب ويقول لك حل مشكلة السكري هذا في دقيقتين. وفي هاي الحلقة إن شاء الله راح نشوف مع بعض أفضل حل، وممكن يكون الحل الوحيد لمشكلة مقاومة الإنسولين والسكري والسمنة. علمتني الحياة إنه فهم السؤال نصف الإجابة، وعشان نحل مشكلة لازم أولا نعترف إنه في مشكلة. هذا أول شيء، نعترف إنه في مشكلة ونفهم ما هي المشكلة، الجذور الأساسية لهذه المشكلة. فخلينا نشوف مع بعض إن شاء الله ما هي مقاومة الإنسولين وكيف بتيجي. شو بتقول جمعية السكري الأمريكية؟ بتقول لك هذا لما يصير الهرمون less effective، يعني فعاليته بتقل، وبالتالي كنتيجة نحتاج إحنا أنسولين أكثر. ليش؟ عشان نقنع الخلية أو الخلايا إنها تأخذ الجلوكوز اللي موجود في الدم. واحد اكبر المواقع حول الغدد الصماء بيقول لك امتى هذه، شو يعني مقاومه الانسولين؟ لما تبدا الخلايا ترفض او تتجاهل السيجنالز اللي هي يعني الاشارات اللي بتيجي من وين؟ من الانسولين للخليه عشان تفتح الخليه وياخذ الجلوكوز. هذا تفسيرهم لمقاومه الانسولين. اللي تحتهم خط بدنا نناقشهم. تو بيرسويد اللي هو اقناع، محاوله اقناع الخليه انها تاخذ جلوكوز اكثر. والثاني اللي هو start resisting or ignoring، يعني تجاهل الانسولين او رفض الانسولين. السؤال، هل جسم الانسان ذكي ولا غبي؟ هذا معنى كلامهم. بدنا نتحايل، بدنا نحاول نقنع، بدنا مش عارف ايش، صح؟ مش هذا معنى الكلام؟ ولا خلايا الجسم تتصرف بهبل هيك، بتصرف عشوائي، ويوم من الايام جاها هيك ما عندهاش مزاج انها تستقبل الانسولين؟ ولا في تفسير آخر لكل اللي بيحدث في جسمنا؟ طبعا هاي الحلقة هي للحلوين اللي دمهم زي العسل من النوع الثاني. النوع الأول له حسابات ثانية ولازم أنه يأخذ أنسولين. وفي هذا الفيديو للحلوين اللي دمهم زي العسل من النوع الأول أو الثاني اللي بياخذوا أنسولين، إنه كيف تقلل جرعات الأنسولين وعدد المرات اللي بتاخذ فيها أنسولين. إن شاء الله إنكم تستفيدوا منه. وهذا فيديو برضه ممكن يفيد الحلوين اللي من النوع الأول كيف تنزل السكر التراكمي بدون جوع أو أدوية. اسمحوا لي قبل أن أكمل أن أشكر أبطالنا، أفراد عائلتنا، متحدي وقاهري السكري اللي انضموا للقناة في اليوتيوب. أشكركم من أعماق قلبي، وأشكر أيضا كل من سينضم إن شاء الله. ولإخواني وأخواتي في اليوتيوب اللي بيسألوا عن الترجمة، إذا وجدت أي كلمة إنجليزية في عنوان الفيديو فهو مترجم وبإمكانك مشاهدته. خلينا نفهم مع بعض بالضبط ما هي مقاومة الإنسولين وكيف بتيجي. بناء على الكلام اللي ذكرته آنفا في بداية الفيديو، فإنه الخلية هاي بتتصرف تصرف عشوائي ومش عارفة شو اللي بتسويه، ويا إما عندها ما فيش عندها مزاج اليوم إنها تأخذ إنسولين، وكأنه الجسم وأعضاء الجسم غبي. في جسم الإنسان أو في الكائنات الحية بشكل عام، كل عملية بيقوم فيها الجسم إلها سبب وإلها هدف، ما في شيء عشوائي. إحنا بنتناول الوجبة سواء كان إفطار أو غداء أو عشاء، بنتناول أي وجبة كالعادة، هذا راح يرفع السكر. تناول الوجبة راح يرفع السكر، ويعتمد مقدار رفع السكر من طبيعته، يعني من الوضع الطبيعي اللي هو 5 6 7، يرتفع ممكن 10 ممكن 12، وهذا يعتمد على كمية الأكل ونوعية الأكل اللي أكلناها. ساعتها بتدخل أكثر عضو مهمل في جسم الإنسان ألا وهو البنكرياس، وبيعطينا هرمون الإنسولين. الإنسولين هو عبارة عن المفتاح اللي شايفينه أمامكم. المفتاح هذا بيروح للخلية على مستقبل الإنسولين، بيدخل فيه، بيفتح قناة الجلوكوز حتى يدخل الجلوكوز اللي هو السكر إلى الخلية ليمدها بالطاقة. الوضع الطبيعي إنه الخلية تستقبل الإنسولين وتسمح له إنه يفتح قناة الجلوكوز ويدخل إلها السكر. الآن متى ما دخل السكر للخلية أمامها إيش؟ خيارين، أمامها خيارين اثنين. الخيار الأول هو الاستخدام، إنها تستخدم هذا السكر كطاقة. الخيار الثاني التخزين، طالما إنها ما بدها تستخدم هذا السكر راح تخزنه على شكل جلايكوجين وبتخبيه عشان تستهلكه لما يكون ما في سكر جاي للجسم أو ما في طاقة داخله للجسم. فمن كثر ما بناكل إحنا سكر ونشويات وغيره، الخلية هاي بتتعبى، خلاص صارت مليانة، مش قادرة تاخذ أي شيء زيادة. وبنرجع نقول عشوائي ومش جاي لها مزاج تاخذ، لا، لأنها تملت. الخلية بتقول أنا مليان مخزن، يعني كل الخزين موجود عندي، لا تعطيني زيادة، موجود عندي كل شيء عشان أحافظ عليك وأحافظ على حياتك، كل شيء موجود عندي. وإحنا لا، بنضل نعطي ونزيد بالأكل. هذا المثل أنا دائما بعطيه، اعتبر الخلية هي هذا الباص،
هذا الباص له سعة معينة، خلينا نقول 40 أو 44، قول 45، خلينا نقول 50. فحطينا فيه ال 44 راكب، هذول قاعدين أو واقفين، وظلينا نحط ونزيد ونزيد ونزيد. بيجي مرحلة الباص بقول لك أنا خلاص ما بقدر، يعني مش قادر أستوعب وين أحطهم الناس هاي، مش قادر. الناس طبعا هم عبارة عن الجلوكوز، السكر يعني، والدهون المخزنة داخل الخلية لوقت الحاجة. فهذا خلص ما فيش عنده مجال يستقبل، فبصير الوضع يختلف. عشان هيك بيرتفع السكر في الدم، وهيك بصير الوضع. هذا الوضع اللي بنشوفه احنا في الشرايين، بيكون هذا الشريان يعني الخليه مليانه متروسه، وبرضه قال لسه بنطلع وبنحمل فيها ركاب، فهذا راح يكون الحال في دمنا. وكل هذا بيعتمد اولا نوعيه الاكل، ثانيا كميه الاكل اللي بناكلها، وثالثا عدد الوجبات. وعشان نعرف مدى خطوره مقاومه الانسولين، اعرف متى ما الانسان صار عنده مقاومه انسولين، اذا ما توخى الحذر ودار باله راح تيجي كل المشاكل الاخرى: السكري، الدهون الثلاثيه، ارتفاع ضغط الدم، الالتهابات بكل انواعها، التهابات الكبد، التهابات الكلى، كل انواع الالتهابات، التهابات المفاصل، كل هذا راح تيجي بسبب مقاومه الانسولين، اللي هذه بتبدا هيك مقاومه الانسولين، بعدين السكري، والسكري بيجر باقي المشاكل. واذا بيرتفع زياده عن اللزوم بياثر ايضا على العيون وعلى الاعصاب وعلى كل شيء وعلى الدماغ، يعني مشكله. السكري هذا مشكلته مشكله. طيب يا جمعيه السكري الامريكيه ويا تبعين الغدد الصماء، قولوا لنا شو السبب او شو اللي بيسبب، اللي بيخليها تتطور مقاومه الانسولين؟ شو بردوا علينا؟ بقول لك اولا جينيتكس، هذه بالجينات، تجيك بالدي ان اي يعني بتتوارثها. وبعدين العمر، يعني لما يصير عندك ايجنج. طيب وبعدين بقول لك اكسس بودي ويت، الوزن الزائد. بعدين تو ماتش بيلي فات، لما يكون عندك دهون كثيره على البطن. ولاك اوف اكسرسايز، التدخين، وحتى قله النوم هي السبب الرئيس او الدرايفنج فورس اللي بتسبب مقاومه الانسولين. وما جابوش سيره الاكل، مش جايبين سيره الكربوهيدرات والسكر، ما لهاش ذكر نهائي. وبرمجوا الاطباء على هيك. يعني انت او انت لما تروحوا للطبيب ما بيجيب لك سيره الاكل على طول، يا دواء يا انسولين. صح ولا لا؟ اذا بتتفق معي اكتب لي واحد او اعطيني اشاره، بارك الله فيكم. تمام، اشكركم. انتم عارفين يا اخواني واخواتي، يعني منين تبدا او بدات عندك او عندي مشكله مقاومه الانسولين والسكري؟ نعرف منين؟ تبدا من اعتقادنا وايماننا بانه السكر هو المصدر الوحيد للطاقه للجسم. هذا اللي علمونا اياه طول عمرنا، السكر السكر السكر. هذا اللي علمونا الاطباء وعلمونا كل الدنيا. Glucose also known as blood sugar is the body's main source of fuel. يعني السكر هو مصدر الطاقة الأول والرئيس لإيش؟ للجسم. وإحنا بنحصل على هذا السكر اللي هو المصدر الرئيس للطاقة، نحصل عليه من الجرينز اللي هي الحبوب، بنحصل عليه من الخضرة، بنحصل عليه من الفواكه، بنحصل عليه من الحليب وغيره، وأيضا من المشروبات الحلوة. هذا الكلام اللي صرحوا فيه وعلمونا الناس ودرسوه في كليات الطب، ودرسوه في كل وللتغذية وللصيدلانيين وكله درسوهم هذا الكلام، انه المصدر الطاقة الكربوهيدرات والجلوكوز، هذا مصدر الطاقة اللي بيستفيد منها الجسم فقط. يعني صار هذا هو المصدر الرئيس. فبصير عندنا احنا البشر قناعة بشو؟ قناعة انه الكربوهيدرات ضرورية جدا، مع انه ما فيش شيء اسمه كربوهيدرات ضرورية. في احماض امينية ضرورية، في معادن ضرورية، في دهنيات ضرورية، لكن ما في شيء اسمه كربوهيدرات ضرورية. بصير الايمان عندنا انه الكربوهيدرات ضرورية، بصير الايمان عندنا انه اكل الفواكه كل يوم ضروري، بصير الايمان عندنا انه نشرب عصير فواكه كل يوم ضروري، بصير عندنا ايمان بانه المشروبات الغازية ومشروبات الطاقة ضرورية لنا. هذا اللي بيصير عندنا. وبعد هيك بيبدا السكر عندنا يتخربط، طالع نازل بدون ما نتحكم فيه. غير عن مقاومة الانسولين بتزيد مشاكل السكر في جسمنا، لانه راح يعدي على كل خلايا الجسم 24 ساعة والدم رايح جاي، وهذا راح يرفع السكر التراكمي، وعلى المدى البعيد راح يجيب لنا مشاكل لا تعد ولا تحصى. واللي حاب يعرف ما هو السكر التراكمي، هذا الفيديو موجود بإمكانك أو بإمكانك مشاهدته. ومع اتباع هذه النصائح شوف أعداد الناس اللي مصابين بمقاومة الإنسولين. هذه الخريطة أمامك حسب دول العالم، وهاي طبعا الناس المعروفين أن عندهم مقاومة إنسولين، اللي راحوا فحصوا، راحوا زاروا الطبيب. وممكن يكون الأعداد هاي إلها الضعف، اللي مش داري عن حاله ولا اللي عارف أنه عنده مقاومة إنسولين أو سكري. وحاليا سكان العالم كله فيهم تقريبا 8.5% عندهم سكري، هذول برضو المسجلين. هذا اللي شايفه على الخريطة مش مقاومة انسولين، هذا اعداد السكري. 8.5% من سكان العالم عندهم سكري. فهذه مشكلة، يعني مشكلة كبيرة، مش مشكلة صغيرة. باتباع هذه النصائح احنا بنزيد الطين بلة، ما بنعالج ولا بنحل مشاكل.
والجسم زي ما قلت ذكي جدا، الجسم ذكي جدا جدا جدا. لما يكون السكر فيه مرتفع الجسم عنده خيارات عشان يخفف هذا السكر، الجسم نفسه عنده خيارات. الخيار الاول انه يحولوا زي ما قلت، يحولوا لدهون ودهون ثلاثيه اللي هي ترايغليسرايدز. الكبد بصير يفرز ترايغليسرايدز اللي هي الدهون الثلاثيه اكثر حتى يخزن هذا السكر الزائد، بده يطلعه من الدم. يعني الجسم بده يخرج هذا السكر من الدم، وين يوديه؟ ما هو دخل الجسم خلاص، وين بده يروح هذا؟ بده الخيار الاول انه يحولوا لدهون ودهون ثلاثيه في كل انحاء الجسم، وبصير الجسم هيك شكل الجسم بصير، وعد الامراض اللي بتيجي بعد هيك من وراء هاي المشكله. الخيار الثاني للجسم طبعا انه يعطي اوامر للكلى انه خرج هذا السكر الزائد، يعني خرجه مع البول حتى ما تمتصه الكلى مره اخرى ويرجع للدم مره اخرى، فبطلع عن طريق البول. الحل الثالث انه احنا نتحايل على الخلايا، نضحك، يعني نحاول انه احنا ايش سمارت، يعني انه احنا اذكياء كثير ونضحك على الخلايا. شو بنساوي؟ بناخذ ادويه، وهي عباره عن فقط اجبار ادخال السكر للخليه، وما حلينا مشكله، بالعكس احنا قاعدين بنزود المشكله. يعني ناخذ ادويه، صحيح الدم في السكر في الدم تمام ومش مرتفع وكذا ومسيطر عليه، لكن السكر اللي بتاكله وين بروح؟ وين بروح؟ هذا كله بتخزن في الجسم، اذا ما خرج من الجسم راح يتخزن في الجسم. وحلقتنا القادمه ان شاء الله او الحلقه اللي بعدها راح تكون عن حقيقه ادويه السكري، كيف بتشتغل في جسمك هاي، شو بتسوي، يعني هل بتنفعك ولا بتضرك ولا بتزيد السكري عندك ما بتقلله. يعني مقوله الجمعيه الامريكيه للسكري وتبعين الغدد الصماء هذول انه سبب مقاومه الانسولين والسكري هو السمنه، هذا كلام فاضي، هذا كلام فارغ، بل العكس هو الصحيح. العكس هو الصحيح، انه سبب السمنه والبلاوي اللي بيجيبها السمنه والامراض اللي بيجيبها السمنه هو مقاومه الانسولين اللي بامكاننا انه نمنعها من الاساس. وكيف بدها تنحل المشكله؟ والجمعيه الامريكيه للغذاء والدواء بتنصح العالم انه اقل شيء، يعني معدلك من الكربوهيدرات في اليوم 275 غرام كل يوم، او يعني زي ما بيقولوا بتاخذ من 65 الى 85 غرام في الوجبه الواحده من الكربوهيدرات. كيف بدها تنحل المشكله؟ قد ما تاخذ دواء، قد ما تاخذ مش عارف ايش، قد ما تحاول تعالج، ما راح يتعالج، لانك قاعد بتعطي لجسمك شيء اكثر من اللي هو طالبه بكثير. طيب شو افضل طريقه؟ وممكن انها تكون الطريقه الوحيده، بقول لك ما فيش غيرها، اذا بدك تترك الادويه وبلاويها، وان شاء الله بتشوف حلقه الادويه وشو بتضرك وقديش انها بتضرك ما بتنفعك. الحل انه نتغير، لانه الفشل باي شيء في الحياه هو عباره عن تكرار بعض الاخطاء كل يوم، عندك خطا معين بتكرره كل يوم، هذا يؤدي الى الفشل. الفشل في اي شيء، في العلاج، في الحفاظ على الصحه، في الفلوس، في كل شيء تكرار الخطا يوميا هذا يؤدي الى الفشل. وسبب رئيسي للتغيير انه نفهم انه اذا انا ما تغيرت ال5 سنوات او ال10 سنوات القادمه من عمري راح تكون مثل السنوات ال10 اللي قبلهم او اسوأ، مستحيل تكون احسن. واسهل طريقه للتغيير سهله جدا، معادله سهله، شو الاشياء الخطا اللي بتضرني اتوقف عنها، وشو الاشياء الصح اللي لازم اعملها واعملها، بس اكثر من هيك ما في واسهل من هيك ما في. هذا بعرفه خطا ما اشتغل فيه، وهذا بعرفه صح اشتغل فيه وابدا اعمل عليه. لازم تغير الاعتقاد انه السكر هو المصدر الوحيد للطاقه في الجسم، لازم نغير هذا الاعتقاد والايمان، لازم نشيله من دماغنا. واسهل شيء واقل شيء ممكن تعمله كبدايه انك توقف السكر، بس وقف السكر بالاول، اول شيء وقف السكر، اقطعه نهائي. هذه نصيحه مني لكم، اقطع السكر اولا. ثانيا تهتم بنوعيه الاكل اللي بتاكله. النقطة الأولى نقطع السكر، النقطة الثانية أن نهتم بشو نوعية الأكل أو شو الأكل اللي إحنا بنتناوله يوميا. لأنه صدقوني إخواني وأخواتي، إذا لم تأكل طعامك كدواء ستمزج معظم طعامك بالدواء. يعني إذا ما فكرتش بكل شيء تأكله راح يصير معك حبة قبل الأكل، حبة بعد الأكل، إنسولين قبل، إنسولين بعد، إنسولين مرة بالأسبوع، إنسولين مرة باليوم، مرتين باليوم، راح هيك تصير الحياة مخربطة. ليش إحنا ما نعود نفسنا من الآن إنه ندير بالنا على أكلنا اللي بناكله. ابتعد عن النشويات قدر المستطاع، ولا تصدق المواقع اللي بتقول لك 275 غرام كل يوم، 300 غرام كل يوم، تاكلش اكثر من 50 مهما من الكربوهيدرات والسكر كمجموع في ال 24 ساعه. لا تاكل الكربوهيدرات نهائي، واذا بدك تاكل من الكربوهيدرات مجموع كل اللي فيها يكون اقل من 50 او 50 على الاكثر، ما ترد على ال 275 او ال 300. ودير بالك لكميه الاكل، يعني ما ناكل لغايه ما يصل الاكل لهون الواحد مش قادر يتنفس، ما في داعي.
كل على قدر حاجة جسمك. وانتبه لطريقة الأكل، عمرك لا تبدأ وجبتك تاكل أكل الخبز أو كل النشويات هاي. ابدأ بالخضروات اللي فيها ألياف وفيها كذا، وبعدين بتاكل النشويات إذا كان موجود نشويات في أكلك. ودير بالك من زيادة عدد الوجبات، يعني تاكل 6 مرات في اليوم ما بنفع، بدك تاكل ولا بد كل 3 مرات. أنا أنصح بوجبتين، يعني أنا بالنسبة لي أنا باخذ وجبة واحدة، لكن ما بطلب من الجميع هيك. أنا بنصحك بوجبتين، مش قادر 3 وجبات ما فيهاش نشويات أو نشويات قليلة جدا، وما تاكلش بين الوجبات. متى ما شبعت وحسيت إنه معدتك امتلأت خلاص وقف للوجبة اللي بعدها، ما تاكل أي شيء ولا مشروبات إلا المشروبات المسموحة اللي ما فيها سكر، كالشاي كالقهوة بدون سكر، كالشاي كالقهوة، وباقي المشروبات المسموحة اللي مذكورة في فيديوهاتنا في قناتنا في اليوتيوب. جسمك وجسمي مش مبرمج على انه ياكل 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 ويشرب 24 ساعة، ما بينفع هيك، هذا اللي بدمر صحتنا. واكرر اخواني واخواتي، معظم مشاكلنا الصحية من الاكل، واذا عدلنا اكلنا تنحل معظم مشاكلنا الصحية اذا ما كان كلها. ونصيحتي انك تمارس الرياضة قدر المستطاع، اذا بامكانك تروح على الجيم روح على الجيم ومارس الرياضة، واذا ما بتقدر تروح على الجيم يكون ممارسة رياضة الجري، وعلى أقل تقدير المشي. ولإخواني وأخواتي اللي دمهم زي العسل المدمنين على الأكل، اللي بيأكل سندويشات وهمبرجر ورز وخبز وغيره، ومش يعني مش مفكر نهائي إنه يتحدى السكري، عندي لكم سؤال: متى ستبدأ بتحدي السكري؟ متى ستبدأ بتحدي السكري وترحم نفسك وتحمي نفسك من عواقب السكري الوخيمة؟ متى؟ والحمد لله فيديوهات في قناتنا في اليوتيوب كثيرة، بإمكانك البحث في القناة عن أي موضوع أو أي سؤال أنت محتاج الإجابة عنه، وإن شاء الله إحنا مستمرين بالرفع بإذن الله حتى نجعلها من أكبر القنوات حول السكري والسمنة وضغط الدم والكوليسترول وما شابه ذلك. مرة أخرى أود أن أشكر جميع أبطالنا أفراد عائلتنا اللي انضموا لقناتنا في اليوتيوب، أشكركم من أعماق قلبي، وأشكر أيضا كل من سينضم إن شاء الله. ولمن يشاهدني لأول مرة، معكم أخوكم الدكتور علي القاسم، وإذا حاب تتعرف علي أكثر ففيديو التعريف عني وعن عملي موجود في صندوق الوصف. وإذا حاب تعرف إن شاء الله شو راح تستفيد من هذه القناة وشو راح تعلمك هذه القناة، تفضل وشاهد هذا الفيديو. في هذه القناة إن شاء الله راح تتعلم تقريبا كل ما يخص السكري، وكل ما يخص الدهون الثلاثية، وكل ما يخص ضغط الدم، وكل ما يتعلق بالسمنة. اكتشفت إنه عندي سكري بالصدفة في سنة 2007، بدأت أخذ أدوية في 2011، وفي 2017 انتهى في الأمر إنه أخذ 4 أنواع أدوية، وكان فحص التراكمي عندي 10.7 مع 4 أنواع الأدوية بسبب عدم التزامي بحمية معينة وما بديرش بالي على الأكل. فقررت ترك الأدوية، وتقريبا درست كل شيء يؤكل، كل شيء بتناوله وباكله درسته دراسة وافية. هدف القناة بشكل عام هو أنه نعطيك منظور ومفهوم صحيح للصحة بشكل عام، وبنركز أكثر على السكري وضغط الدم والكوليسترول. هذا المنظور والمفهوم الصحيح راح يخليك أو يجعلك تتخذ إجراءات وبعض التغييرات الصحية الطبيعية اللي بتدوم مدى الحياة. وساعة ما تعرف هاي الأمور راح تبدأ تبحث عن أشياء جديدة وعن أمور صحية جديدة إلك ولصحتك، وستتخذ قرار بأنه أنت تتحكم في جسمك مش جسمك يتحكم فيك. راح تعرف وتفهم مدى قدرات وروعة جسمك. ليس فقط سوف تتعلم كيفية احتمال إضافة سنوات إلى حياتك، الأهم أنه أنت إن شاء الله راح تتعلم كيفية إضافة المزيد من الحياة إلى سنواتك. ستتعلم إن شاء الله كل ما يخص السكري وتقريبا كل شيء يؤكل ومعلومات مفصلة عنه. فإذا كانت صحتك مهمة بالنسبة إلك وبدك تبتعد عن السكري وتبتعد عن ضغط الدم وتبتعد عن السمنة والدهون الثلاثية وما شابه ذلك وتصبح طبيب نفسك، نصيحتي أن تشترك في هذه القناة، وبإذن الله ما راح تندم، راح تتعلم أشياء كثيرة إن شاء الله سبحانه وتعالى. وما تنسى تفعل الجرس حتى ما يفوتك أي فيديو، لأنه ممكن يكون تغيير حياتك في هذا الفيديو، أو أنه يكون إجابة على سؤالك وحل لمشكلتك. وما ننسى إخواني وأخواتي أنه مش المهم شو راح نستفيد من مشاهدة فيديو أو قراءة كتاب، الأهم شو راح يفوتنا إذا ما بنشاهد. أشكركم جدا على الحضور والمشاهدة، وأراكم في القمة إن شاء الله وبصحة وسعادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.